السلام عليكم. في الفيديو هذا باش نحكي على ريزونانس دانتونسيتي. باورد بالكم ثم دو ريزونانس، ثم ريزونانس دو دانتونسيتي وثم ريزونانس دو شارج. باش نعملها باش نعملو وقتاش تصير عنا ريزونانس، وكي تصير عنا ريزونانس شنو يعني لي غروندور اللي عندي كيفاش باش يكون. كيما مثلا الفاز كيما باهي. باش نحكي توا نبدأ صح من الاكسبرسيون اللي لقيتها اخر مرة اللي هي الاكسبرسيون دو اي ام. وقتاش هذه تبدأ ماكسيمال. باهي اول شي صح باش نقولكم بان هذه كونستانت اي ام، هذه كونستانت وهذه كونستانت، يعني ما نجموش نغيروا فيها. الحاجة الوحيدة اللي نغيرها هي الفريكونس اللي هي 1 sur t اللي هي 2 بي سير اوميغا. باهي ولا باهي؟ يعني كي نغير التي، كي نغير الفريكونس، نغير البريود، نغير الاوميغا. يعني شنو معنى؟ يعني كاني باش نغير الاوميغا. اش معناه؟ يعني انا راني باش جو في شونجي سيت غروندور. باهي توا عرفنا شنو هي الحاجه اللي باش تغير في وسط الاكسبرسيون تاعي. هذه فيكس، هذه فيكس قد كان البارتي هذه. بون نحن عندنا حاجه دو لا فورم ا سير بي افيك ا كونستانت. باهي وقتاش الاكسبرسيون هذه تكون ماكسيمال؟ وقتاش هذه تكون ماكسيمال؟ وقت تكون هذه مينيمال. باهي نرجع تو الاكسبرسيون تاع لازم، يعني الاكسبرسيون هذه في الراسين كلها تكون مينيمال. هذه كونستانت بقد هذه، مادام هذه بليس يعني هذه لازم تكون مينيمال. الفالور مينيمال بالنسبه للاكسبرسيون هذه هي زيرو، دونك ناخذها اللي هي ايكال زيرو. supposer انها égale à 0, donc L oméga moins 1 sur C oméga au carré égale à 0. اش معناها؟ تو انا باش نطلع وقتاش يبدا عندي ريزونانس، يعني الاوميغا égale combien. هذه égale à 0. اش معناها L oméga moins 1 sur C oméga égale à 0. اش معناها L oméga égale 1 sur C oméga. معناها اوميغا كاري égale 1 sur LC اللي هي الاوميغا زيرو اللي نعرفها في الاوسيلاتور ليبر اللي هي 1 sur راسين دو LC. باهي ولا باهي؟ هذه هي الكونديسيون اللي تصير فيها ريزونانس دانتونسيتي، يعني وقت في الاوميغا ايكال اوميغا زيرو يولي عنا ريزونانس دانتونسيتي. تو الكيستيون اللي باش نطرحها توا، وقت يبدا عنا ريزونانس كيفاش باش تكون، ايش باش يصير عنا. باهي باش نرجع بيكم للكور نتاع المره اللي فاتت. باهي لهنا شوفوا بالله، هذا في الكا نتاع يعني سيركوي اندكتيف. هذه هي الاكسبرسيون، هذه هي الفاس ريتها فيه. هذه الاكسبرسيون قلنا الفي في الكا اندكتيف الفي الي نيجاتيف. باهي توا حاجتي بالاكسبرسيون تاع الفي، نحب الفي قال كومبيان، الاكسبرسيون جينيرال دو لا فاس. كان كما طلعنا الاي ام باش نطلعوا في. باهي on va détailler ناخذ دونك ديما ناخذ تريونغل او ا بي باش نعملو طونجونت في. طونجونت في قال كومبيان؟ طونجونت في كوتي اللي هي كوتي اوبوزي اللي هي AB sur côté adjacent اللي هي OB. AB égale à combien? AB اللي هي IM facteur directement باش نكتبها L oméga moins 1 sur C oméga. باهي والاو بي
الاو بي هي ار اي ام. ار اي ام هي سمبليفي بار اي ام. تولي طونجونت في ايكال ال اوميغا موان زان سير سي اوميغا لو تو سير جراند ار. باهي، شلقينا نحن في الاكسبريسيون بكري في الكلام تاع الريزونانس. لقينا في الريزونانس انه هذه ال اوميغا موان سير سي اوميغا الي ايغالا زيرو. اش معناه؟ معناه طونجونت في ايغالا زيرو. شنو معناه؟ طونجونت في هي سينيس في سير كوس في، معناها الفي الي ايغالا زيرو. يعني في الكان تاع الريزونانس في ايغالا زيرو. نرجعو نتكلم لهنا يصير عنا، تولي الفي الأوميغا لقيناها أوميغا زيرو، والفي الي إيغالا زيرو، والإي إم الإي إم الي إيغال بي إم سير راسين دو إر كاري اللي هي إر. فوالا، وإن شاء الله تكون الإكسبليكاسيون تاعي واضحة. ما تنسوش باش تعملوا ابونمون في الشانل تاعي باش تنجموا يعني معناها تواكبوا الفيديوهات الاخرين اللي باش نبارطاجيهم في اليوتيوب. وربي معاك.